السلام عليكم وعليكم السلام. I'm a Jacob، I'm a killer، تتذكرون ذاك الكلام. انا ملك الراب العراقي، غصبا عن كل من ما راضي، غصبا عن حاكم او قاضي. اسف ما امسك الفاضي، على الفاضي يكتب قوافي، يتصلخ يمشي لك عافي. مو علمتك لو نرجع احنا للماضي؟ ياهو حبلها لاختك، اسف على الكلام، ياهو صادقها مرتك. جدا اسف و sorry، اكسن دعمتها لوري، مو قصد اضربها بوري. امك كلش رقيقه، يا دنيا بيها دوري. ادري تسمعيني يا فلان، اشوف عيني حارت، ادري تخليني هواية عندكم صارت. ارجع للماضي وابقعد، يا ابن الزنا لا تنتقد. انا الملك، انا الاسد، وامثاله خله تستعد، لازم يخيط اللحد. مو يمها بدي اصرح، وينك وين المشاكل؟ معروفة عنك انت متربى بحوض فاشل، فرقك على النسوان اقرع وتمثل زلمة، مثل الجاهل يتمنى يكبر يتعلم كلمه. امك كلش شريفه والوالد اشرف منها، بالليل يعوز مصرف قود على مرته وابنه. انهي هالقصة وغلس، لا ترجع بس هذاك تندق، ماضي وحاضر تاريخك يمنا ونرجع لك عالبق. لا ترجع بس هذاك تندق، ماضي وحاضر تاريخك يمنا ونرجع لك عالبق. اعتقد وصلت الفكرة. لا تندق، محمد عادل، اصل بيرو، دي جي هيمو او اي واحد من ربعه، لان الماضي كله موجود، ولا تحاول تستهزئني. انا جيكوب، peace.